عالم المكياج، ممكن تكوني بتحطي سموم على بشرتك. تخيلي ان 60% من المكياج اللي بتحطيه بيمتصه جسمك، والدراسات بتقول انه 75% من المستحضرات التجميل تحتوي على مواد سامة، وبعضها بتزيد خطر الإصابة بالسرطان بنسبة 15%. ورغم هيك ليش ملايين الناس بتستخدم هي المنتجات؟ وهل هي وسيلة للجمال ولا جمال مزيف؟ الحقيقة رح تصدمك. اهلا فيكم فيديو اليوم، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. بس معلومه سريعه عن موضوع فيديو اليوم. في دراسه بتقول في سنه 2023 قيمه السوق العالميه للمكياج وصلت لاكثر من 500 مليار دولار. متخيلين؟ عالم المكياج هو اكبر مما تتخيلي، واليوم اغلب المنتجات اللي بتستخدميها بتحتوي على مواد سامه، وبعضها بتزيد خطر الاصابه بالسرطان بنسبه 15%. بس السؤال هون كيف وصلنا لهي المرحله؟ وكيف وصلنا لهذا السوق الضخم اللي بيعادل ميزانيه دول حرفيا؟ بس عالم المكياج مو إشي جديد، لانه استخدام المكياج بيعود للآلاف السنين، وبالتحديد ل 5000 سنة من قبل الميلاد. حتى أنا انصدمت لما سمعت هي المعلومة. في مصر القديمة كان منتشر استخدام المكياج، وبالأخص في العائلة الحاكمة، وكان المكياج بيستخدم لحماية البشرة والعيون ومن الظروف القاسية مثل أشعة الشمس ومن الغبرة. وكان أشهر الأدوات استخداما هي الكحلة، سواء للرجال أو النساء ما كان في فرق، لأنه استخدام المكياج ما كان بس للتجميل، بل كان يستخدم لتعزيز النفس والهوية، وكان بيعكس مكانك الاجتماعي. وحتى ملكة تفريتيتي هيك اسمها كانت رمز في مصر القديمة، وكثير من الملكات كانوا يستخدموا المكياج كتعزيز صورتهم وكرمز للسلطة يعني. طيب هل كان المكياج زمان مثل اليوم؟ أكيد لا، لأن الفراعنة كانوا يستخدموا كحل مصنوع من الفحم والزيت الخروع، يعني أشياء طبيعية 100%. لكن في يومنا الحالي المكياج صار أكثر تعقيدا وأكثر خطورة، وهون بنبدأ نتعمق في عالم المكياج شوي شوي. بس أول شيء لازم نعرف إنه معظم منتجات المكياج اليوم تحتوي على مواد كيميائية قوية، وبعضها ممكن تضر بصحتنا أو بصحتك، لأني ما بستخدم مكياج كزلمة. وممكن تقولي لي يا اخي انه في منهم ناتشرال وطبيعيين وكذا، جايك بالموضوع. بس بالاول خلينا نعرف ايش هي المواد الكيميائيه المضره. الفتلات تستخدم في العطور وبتسبب خلل في النظام الهرموني. هلا خلل في النظام الهرموني ممكن يتبسط في عقلك، لكن ممكن يظهر تجاعيد على البشر على سن مبكر يعني. وارتبط تعرض الفتلات بسرطان الثدي ومشاكل بالنمو. هلا الفتلات تستخدم اكثر شيء في العطور، وبالاخص في مزيلات العرق عشان تدوم ريحه العطر اكثر وكذا. واذا بدكم بسوي فيديو عن مزيلات العرق لانه موضوع ثاني حرفيا. لايك وسبسكرايب فاهمين؟ وكثير من المنتجات التجميل فيها هي المادة الكيميائية، وعلى أبسط مثال الحمرة. إلا ما شفت إعلان حمرة إنه بنكهة أو بريحة الفريز وغيرها ما بعرف إيش. صراحة مالي خبرة بالمجال، لكن هي المادة بتستخدم لتثبيت الريحة. وفي كثير من المواد الكيميائية في منتجات التجميل، لكن أكثرها خطورة وأكثرها مضرة هي الفورمالديهايد. أنا ما أظن هيك بتنقرأ. هي المادة بتستخدم لتثبيت المكياج، ومو بس للمكياج، كثير من المنتجات بيتم استخدامها. لكن هي المادة عند الاستخدام الطويل إلها تأثيرات مخيفة، مثل تهيجا للجلد والعيون والجهاز التنفسي، وتم تصنيفها كمادة مسرطنة محتملة من بعض الوكالات الصحية. في دراسة انعملت على مجموعة من النساء انه من بعد اسبوع فقط من استخدامهم للمنتجات المكياج تم العثور على مواد كيميائية خطيرة في دمائهم. متخيلين؟ مثل الفتلات والبرابين والرصاص، ومثل ما ذكرنا انه هدول المواد ممكن تسبب مشاكل صحية. طيب قلنا في منتجات ناتشرال وطبيعيين وكذا، لكن كثير من المنتجات اللي بتقول انها طبيعية او عضوية تحتوي على مواد كيميائية مضرة كمان. يعني اي ماركة ممكن تحط على منتجها انه ناتشرال وطبيعي وكذا، وانصدمت من هاي المعلومة الصراحة. يعني تخيلي تشتري منتج طبيعي وباعتقادك انه هو منتج آمن، لكن بالحقيقة هذا المنتج بيحتوي على مواد كيميائية مضرة. وقبل ما احكي عن تسويقهم الخبيث، غير الاذى الجسدي للمكياج في جانب نفسي كمان، مثل ادمان المكياج والسعي لوصول الصورة الذاتية. في دراسة نفسية حديثة اكتشف ان النساء اللي بيستخدموا المكياج بشكل يومي بيعانوا من مستويات اعلى من القلق والاكتئاب، وخصوصا اذا كان السبب لاستخدام المكياج لمحاولة التوافق مع معايير جمال المثالية. احنا بنحكي عن لحظة تبدأي تشعري انك مالك قادرة تطلعي من البيت من غير ما تحطي مكياج. تخيلوا مدى التأثير النفسي لما تكوني حاسة حالك انه مالك حلوة او غير مقبولة من غير المكياج. وممكن توصل لمرحلة ان الشخص يشوف عيوب في مظهره حتى لو ما كانت موجودة. يعني متخيلين مدى التأثير النفسي ان الشخص يشوف عيوب بنفسه حتى لو ما كانت موجودة؟ وهون ببدأ الشعور بعدم الكفاية الذاتية، إذا ما كنا ممكياجين طول الوقت.
او مكياج لانه ما بستخدم طيب تعالوا نحكي عن كيف شركات المكياج بتلعب على مشاعرك بطريقه ذكيه. اول اشي اعلانات المكياج مو بس بتروج للمنتجات، لا بتبيعك مشاعر كمان، وهون بيلعبوا على مشاعرك ورغبتك في المثاليه. في كل اعلان بنشوف وجه مثالي، بشره خاليه من العيوب، شفايف متعبيه، رموش طويله، لكن خلينا نكون صريحين، كثير اللي بنشوفه فوتوشوب او من تاثيرات الاضاءه ومن التصوير. والشركات كمان بتستخدم استراتيجيه مشهوره واللي هي فومو، يعني الخوف من تفويت الفرصه. هالشي بخليك ترقدي على الشراء قبل ما تضيعي هي الفرصه، لكن الحقيقه المنتج بيكون متوفر وموجود، بس بيخلق فيك الخوف من تضييع الفرصه. واليوم معظم الماركات الكبيره بتعتمد على المؤثرات للترويج بشكل كبير، ومن ترويجهم بحسسوك انه انت بحاجه للمنتج الجديد عشان تكوني مثلهم، لكن الصدمه معظمهم بيستخدموا المنتج للترويج فقط وما بيعتمدوا على المنتج حرفيا. الموضوع ما بوقف بس عن ترويجهم، لان بعض الشركات بتصرف اكثر على الاعلانات من تكلفه تصنيع المنتج. وكثير بنشوف هذا الاشي، انه ليش المنتج الفلاني سعره عالي بينما موجود منتج ارخص منه بيعطي نفس الاداء، لان الماركه المشهوره هي بتصرف اكثر على الاعلانات. وشركات المكياج الكبيره نفسها ارتكبت اخطاء ضخمه كمان، مثل ماركه كليرز، واحدة من اشهر الماركات اللي بتبيع مكياج للاطفال والمراهقات. في سنة 2017 تم اكتشاف ان بعض منتجاتها بتحتوي على مادة الاسبستوس، وهي المادة معروفة انها بتسبب سرطان، لكن حتى بعد الاكتشاف الشركة ترددت من سحب المنتجات وما اعترفت بالمشكلة اساسية. او مثل شركة لوريال، هي من اكبر شركات مستحضرات التجميل والعناية الشخصية في العالم. تأسست لوريال في 1909 وإلها تاريخ طويل وفي إلها ورطات كبيرة وكثيرة، وواحدة منها كانت بخصوص منتجات صبغة الشعر اللي تسببت بحروق جلدية وحساسية قوية عند بعض المستخدمين. ورغم الشكاوي الشركة حاولت تقلل من حجم المشكلة، وهي لسه ما حكيت عن عمالة الأطفال واستغلال الأفارقية بأجور قليلة وإمكانيات محدودة للشغيلة. في مناطق مثل الهند ومدغشقر الأطفال بيشتغلوا لساعات طويلة في مناجم استخلاص الميكا، وهي المكونة الرئيسية اللي بتعطي للمكياج اللمعة اللي بنشوفها. ولسه ما حكيت عن تأثير المكياج للحيوانات، في كل سنة بيموت الآلاف الحيوانات من وراء هي التجارب. وحتى في فيلم وثائقي اسمه انقذ رابفل بيحكي عن تأثير المستحضرات التجميل على الحيوانات وبالأخص على الأرانب. الوثائقي مضحك شوي بس هو بيحكي عن مواضيع حقيقية وواقعية كمان بنفس الوقت. في بلدان مثل الصين شبه المستحيل انك تبيع اي منتج تجميلي من دون ما يتم اختباره على الحيوانات اولا. حتى الشركات اللي بتعلن انها خالية من تجارب على الحيوانات هي كمان بتسوي نفس الاجراءات ونفس الاختبارات على الحيوانات بس مشان يكون في لها مبيعات في الصين. موضوع ممكن يتناقش فيه لانه الكل بيطلع على جيبته في النهاية. وفي النهاية يا اخوان المكياج صار جزء من حياتنا، وهدفي من الفيديو مو اني اكرهك من المكياج، لا، اكيد في منتجات طبيعية وخالية من المواد اللي ذكرتهم. اي منتج متواجد عندك او اي منتج حابب تشتريه فيك تروح على شات جي بي تي تكتب اسم المنتج الفلاني وراح يطلع لك اصغر التفاصيل اللي في المنتج. والمهم انكم تستخدموا المكياج بطريقة ذكية وواعية. المكياج مو هو اللي بيصنع جمالك، هو بس اداء. خلي ثقتك بنفسك وطيبة قلبك والاهم عفيفتك اللي بتبرز جمالك الحقيقي. وفي النهاية هل انت شايف المكياج وسيلة او اداة للجمال ولا جمال مزيف؟ وبس والله هذا هو كان الفيديو. لو عجبكم لا تنسوا اللايك والسبسكرايب وتشوفوا هدول الفيديوهات. بشوفكم فيديو الجاي، في امان الله.